اسمي عبد الباسط معروف، سني 23 سنة. ولدت في الدار البيضاء وكبرت في الدار البيضاء، وقريت في المدرسة، قريت حتى الباك ولكن ما كملتش، ودرت سونتر، درت التكوين المهني تكنيسيان ريباراسيون دي زونجان موتور. شديت الدبلوم ديالي ولكن ما اتجهتش للدومين واتجهت للسيرك. خلقت المسرح الرحال، الجمعية الثقافية المسرح الرحال، على كلمة واحدة، واحد الكلمة. كنت أنا جيت هنا للمغرب، ما كنتش قاطن هنا في المغرب، كنت في أوروبا. درنا واحد الأوراش مع الشباب المغربية. حين ذاك طلبت لواحد السيدة عفاك عطيني الضو، بريز ديال الضو 220. من لصقت هذاك البريز 220 درنا واحد موسيقى باش نلعبو. سالينا الليل بدا كيطيح، مشيت عند هذيك المرأة يا عفاك بغينا نحيدو الضو باش نمشيو. هذيك المرأة قالت لي اولدي نتوما عاد بديتي. ومن هذيك خلقت الجمعية الثقافية المسرح. سميتي غزلان، فنانة السيرك، وعندي 4 تخصص في هذا الميدان. أنا من سلا وجيت هنا للدار البيضاء كنكمل الخدمة هنا، كندير تيسي، ترابيز، تيرسو والأخرديو. وكنتمنى أول حاجة نكون أستاذة في هذا الميدان السيرك. سميتي زكريا أهريش، من المغرب، من مدينة سلا، أوريجين أسفي. عندي 23 عام، بعمل في مسرح الرحال منذ 2008، مسؤول عن مونتاج ديال الخيمة، مسؤول عن الأضواء، عن الصوت. أفراد اللي الشباب اللي هو حاليا خدام في هذه الجمعية تلاقاتهم ملي كنا كنديروا الإقامات في الأحياء الشعبية. كانوا هذوك ماشي أطفال سن المراهقة، بداو كيجيو الأوراش، وتدريجيا الجمعية علماتهم هاد الحرفة. كاين اللي بقى وكاين اللي مشى. حاليا دابا كاين 20 واحد اللي هي في هذه المدة ديال 10 سنين ولات محترفة. نهار سمعت بلي راه هنا كاين مسرح الرحال، راه كاين في كالو، كان غادي يكون واحد سبيكتاكل في صويرة، وكانوا محتاجين مانيبيلاتور. شافني انا وكانوا شي دراري اصدقاء قالوا لي راه اكروباتي هذاك. المهم شافني قال لي راه محتاجين مانيبيلاتور، بغيناك تمانيبيلينا واحد لاكار. سي با بروبليم، ماشي مشكل. كنت بدرس، كانت عندي مشاكل في الدراسة، كانوا لدي مشاكل كثيرة مع أصدقاء في المدرسة، كنا بنتدابز، كانوا يوقع مشاكل كثير. من بعد ما بقيتش كنمشي للمدرسة، ما بقيتش كنمشي للدراسة، جيت لمسرح الرحال باش نكمل مدرسة الثانية. مشيت معاهم للصويرة، دوزنا داك العرض مزيان ديال لا ريف بوسي، دوزناه بخير، الناس الحمد لله كلشي وهذا. لما رجعنا محمد شاف الموهبه اللي عندي لاكروبات، واكتشف واحد الموهبه اخرى هي المسرح. الاستاذ ديالي هو اسمه محسوني في المسرح. صافي تما بدات الحياه ديالي مع تياتر نومان. المهم صافي بقيت هنايا، دوزت معاهم دابا تقريبا شي 6 شهور وانا مع تياتر نومان. صافي سي محمد بدا كيقسم الادوار هذا. المهم تما بديت كنتعلم الحمد لله المسرح، والاستاذ بدا كيعطيني دروس في المسرح، كيفاش خصك ديرها، والحمد لله بديت غادي المسرح زوين، عجبني اصلا، انا تعجبني.
كانت عندي 10 سنوات وانا بعرف يوسف. من بعد 2008 انا خدمت مع مسرح الرحال. يوسف كان عنده اشياء اخرى، كان بيعمل ميكانيك سيارات. من بعد جا خدم معنا، بقينا اصدقاء من الصغر واصدقاء في العمل. تعرفت على امين ملي كنت في مدرسه السيرك شمسي، تما فين تعرفت معاه اصدقاء. من وراء العلاقه كتطور. بالنسبه لي انا ارتحيت في الخدمه، في اي حاجه. كاين احنا هنا بحال العائله، ماشي كل واحد بوحده، وديما كنكونوا مجموعين، كنضحكوا مجموعين، الحمد لله بخير. وعاوتاني ما كانش عندي، الا كنت غنبدل شويه، الا كنت حسيت براسي عييت من لونطريمون كنمشي نبدل شويه الجو، نمشي نتعلم كيفاش يصايبوا ماسك، اشياء بحال هكا. هنا كان جروب اصدقاء فاميلي. كاين شويه مشاكل عادي. كاين الاداره، كاينين الناس ديال كاين لي سيركاسيان، كاينين الدراري ديال لي ماريونيت كيصوبوا لي ماريونيت، كاينين الدراري ديال التكنيك، كاين حسن كيصوب داكشي ديال لي زاكسيسوار ديال الملابس، يعني اي حاجه ديال الملابس كيصوبها هو. وكاين سي محمد هو اللي مكلف، هو المدير ديال مسرح الرحال. الخدمه ديالنا هي واحد الخدمه اللي غنقدروا نقولوا خدمه عاديه. كنفيقوا مع الصباح كما شتي، مع 8 الصباح، مع 9 كنفطروا، وتقريبا مع 10 كتبدا الخدمه. الخدمه شنو هي كاين فوق الخشبه هذيك كنديروا تسخينات عاديه، تسخينات ديال السير، تسخينات ديال الكركوزه، وكاين عاوتاني ديال اخرين. ومن بعد كنبداو في الخدمه في قلب الخيمه. قال البلال ارفع واشار بصوتك لا تيقفوا ينال بك الرجاء وهذا العمل الجديد وصل للعظم هو اقتباس عن لوس، هما اساطير سنغاليه لامادو كومبا. هي واحد القصه افريقيه كتهضر على واحد العظم الحم. علاش اختارناها؟ حيت اي محل كنا فيه هذاك المحل هو اللي كيعطينا علاش غنهضروا. في البيبليوبيس ديالنا الورش الثقافي المتنقل لقينا واحد القصه كتهضر على واحد العظم، قصه افريقيه. هذه القصه افريقيه حنا شنو درناها؟ رجعناها مغربيه. نهضر على الدور ديالي اللي هو البرقاقه. عندي فيها الدور، وبالنسبه مسرحيه زوينه، مستمتعين فيها. كلنا عجبنا الحال فيها كل مره شخصيات يعني بحال بهلوانيه. الخدمه هي اختراع غاديين وكنخترعوا وكنبحثوا كيفاش غادي نطلعوا هذه القصه هذه. هو بانه كيخدم الادوات عديده في قصه واحده باش كتولي واحد الفرجه اللي هي ماشي غير الهضره. كناخذوا المسرح كنزيدوا له السيرك، كنزيدوا له الكركوزه، وكنزيدوا له الاضواء، كتولي واحد اللغه ديال الجميع.
اللي ما فهمش اللغه كيشوف حركات، كيشوف دات. كنخدموا حنا على دات. يوقي بيها اللواد واد حسين تزل، يوقي بيها اللواد واد حسين تزل، يوقي بيها اللواد واد حسين تزل. المشاكل اللي عندنا هنا حاليا هي بأنه تدريجيا وزارة الثقافة بدات تدريجيا كتعطي منح لهاد الخدمة هذه، اللي هما حاليا منح رمزية، وإني كتعطيها. هاد النوع ديال المسرح في المغرب باقي جديد. كانت عنده واحد الصفة أخرى قديم، هي واحد الصفة اللي هي شعبية، اللي حنا كنعيطوا لها الحلقة. هاد النوع هذا باقي الدولة والناس المعنيين يلاه كيكتشفوا معانا، حنا غاديين خدامين. المغرب ما كتعطيش فلوس بزاف باش نكمل مشوار. حنا كنعطيو اوراش غراتويتي فابور، كنعطيو اوراش فابور. ما يمكنش نبقاو نعطيو اوراش فابور، خص اللي يعطينا حنا يدعمنا بفلوس باش نقدروا حنا نعطيو دوك اوراش فابور. الا ما بقاش اللي يعطينا فلوس ما نقدروش نعطيو اوراش فابور يولوا بالفلوس. وكاينين الناس ما عندهمش دراري صغار ما يمكنش لهم يعطيو فلوس باش نقدروا حنا نديروا لهم اوراش. كل هؤلاء الأساتذة الآن هم منشطو أوراش الآن. كان من الممكن لو لم يلتقوا بالمسرح الرحال لضاع مستقبلهم. الحلم ديالي هو بأنه هادشي اللي كنعرف كندوزو كنعطيه لهاد الشباب حاليا اللي كاين في المغرب. انا كنخايل بان هاد الممارسه ديال هاد النوع ديال المسرح هي حرفه بمعنى الكلمه، خاصها تبدا تتعلم. هذا هو الحلم ديالي، حلم بان خاصها تولي احترافيه. نحن نحتاج مساعدة، إن كانت مساعدة من أي مدينة أو أي دولة أو أي شخص عشان يساعدنا باش نكمل عملنا. صافي الحمد لله بخير دابا، بخير ما كان. والنية